أولوية مش زيادة في الشهرية. التشغيل أولوية مش زيادة في الشهرية. التشغيل أولوية مش زيادة في الشهرية. التشغيل أولوية مش زيادة. شغل، حرية، كرامة وطنية. شغل، حرية، كرامة وطنية. شغل، حرية، كرامة وطنية. اليوم جينا من القصرين، الرابطة التونسية للدفاع عن الشهادة العليا. جينا من القصرين من بعيد، فهمتني، نطالبوا بحقوقنا في الشغل، لا مستجيب، حكومة راكدة مش هنا، فهمتني. من أهم المطالب أضعف الإيمان تشغيل فرد من كل عائلة، فهمتني. سبحان الله، فينا المعرس، فينا الظروف المادية ما تسمحش، فينا الفقير، فينا القراب بوه خسر عليه دم قلبه باش يقرا ويوصل ويعاون شوي. وعدونا، عملوا لنا مطالب، محضر جلسه في نعملوا لكم في كذا، في منح، في تشغيل، في ما فما حد شيء. تو 100 يوم بعد الحكومة رجعنا لها، ما فما حد شيء، من الصباح من الليل ملوحين هنا، الشر، الجوع. شغل، حرية، كرامة وطنية. شغل، حرية، كرامة وطنية. شغل، حرية، كرامة وطنية. المطلب شرادة الحزامي، متخرجة من عام 2002، spécialité sciences naturelles، وجاية نحتج على ظروف البطالة اللي طالت بينا والحكومة ماهيش متلفتة لنا. فترة الثورة دخلوا العباد على أساس اللي هي معناها ثم شفافية، لكن فقنا في الآخر اللي هي ما فما حتى شفافية. ثم شكون تخرج عام 2014 ودخل يخدم عام 2015 في إطار العفو التشريعي العام. نحب نعرف في الحالة هذه اللي دخل يخدم في 2015 شنو هو التضحية اللي قدمها باش يدخلوه تابع جماعة العفو التشريعي العام. هاو قرا في الجامعة وهاو تخرج وهاو ريقل الأمور وصبح يخدم. هذوما تلامذة قريتهم وقت ما نعمل في النهاية. صاحب الشهادة العليا من 2010، هو مش في العام الخامس كيف معظم الناس هنا، 13 سنة، 10، 9، 8، تعدي ال CAPES ما تعديش، 15,000 timbre، تشوف جاري فينا. شنو مطالبكم اليوم الوقفة الاحتجاجية هذه؟ مطالبنا التشغيل على الأقل واحد من كل عائلة. نحن التشغيل تو تلقى عائلة يخدموا كل العائلات ما همشة. اليوم كالعادة احتفال خاص هو احتفال بالبطالة. نعم، تتواصل معاناة أصحاب الحق. جدا للبطالة. اليوم عمري 35 سنة وخلي ولدي عمره عامين ولوحاته في الدار وجاية باش نحتج، واللي متخرج ليه عام وعامين 3 سنين وين؟ فيقوا على رواحكم وتحركوا واخرجوا. راهي الحكومة هذه هي حكومة ما ترضخ إلا تحت الضغط الشعبي وتحت ضغطكم أنتم. بالنسبة لي نتصور لي أكبر عار اللي واحد متخرج وعنده شهادة وقاعد في الدار ما يجيش يحتج. والسلام عليكم.